هاي بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيانين وتكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتفرجوا معايا في هذا الفيديو. ايوا اليوم بغيت نشارك معكم منتوجات اللي خديت من بيم. عارفاكم عاوتاني غتقولوا شنو جابت لينا عاوتاني اليوم. كان صراحة اني اغلبية المنتوجات اللي كناخذ من بيم كناخذ غير السقاط. قليل فاش كناخذ شي حاجة زعما هكا ديال الدار، اغلبية كنمشي باش كناخذ غير السقاطه. الصراحة راجلي مسكين، الله يسمح ليه، الله يسمح ليا منه. فيما خارج نقول له جيب لي من بيم، جيب لي من بيم، ولا شي مرات انا كنمشي ناخذ بوحدي، هو ولا عارفني كناكل ديك السقاطه بزاف، ولا هو كيخرج كيجيب ليا، ولا في العشية كيقول لي يلاه نخرج ناخذ لك داكشي اللي بغيتي. ايوا المهم انا غادي نشارك معكم داكشي اللي خديت ثاني اليوم. ايوا هكا هذا ديال كيعجبني كندوزو مع قهوة زوين. هذا ديال Petit Beurre، عرفتي المذاق ديالو لا يقاوم، واعر الصراحة، المذاق ديالو زوين بحال كتاكلي صابلي نيت اللي مصاوب في الدار. وهذه الزريعه صراحة الاثمنه ديالهم ما عرفتش الصراحة، هذه يمكن ب7 دراهم هاد الزريعه. عرفتي راه هي الصراحة ما عامرش بزاف، راه حد هنا اللي عامر، ولكن راه بنينه. بحال كان كندوز بها الليل، كندير شي فيلم ولا شي حاجة هكا، وكنحط هاد الزريعه. وهذا هذا بسكوي مالح سميتو Escape، هذا ديالو قيمته هو شي 7 دراهم. ما عرفتش المذاق ديالو، هذا اول مرة غادي نجربو. ولكن كيبان زوين، بحال هذوك اللي كناخذوهم عند مول الزريعه كيكونوا مملحات، ولكن انا هذا عمرني شفتو عند مول الزريعه. وهذا المهم حتى هو كيبان زوين، غنجربو اليوم. وهذه هاد الزريعه هذه بحال البيباس اللي كنا كناخدو. وهذه زوينة مقرمله ومالحه وزوينه. وما نساوش المحبوبة بالكوني، هاد الكاطو هادي هاي اليوم باقا ما حليتهاش كاع، يلا جبت هادشي وقلت نصورو معاكم. ديك الخطرة كنت صورتها لكم، كنت زعما حليتها وكليت منها. هادي باقي يلا جبتها غير دابا، يلا دخلت انايا وقلت نصور معاكم هاد الفيديو ديال هادشي اللي خديت اليوم. صراحة هاد الكاطو والله الا فنه واعرة، كنبغي ناكلها بحال هكا في العشية، كنبغيو نديرو ال goûter، كنحطها هي وكنلكف شي حاجة في الدار بحال هكا وكندوزو بها، كتجي فنه الصراحة. المهم هادو هما هادشي اللي خديت اليوم من بيم. كاين هذا بالكوني، كاين هذا ديال Petit Beurre، وكاين هاد بيباس، حتىش بيباس سميتها بيبا بليو وقيله بحال هكا. هادي دايرة 7 دراهم، وهذا داير تا هو 7 دراهم، هاد Escape، وهذا داير 2 دراهم، وهادي دايرة 35 درهم. صراحة هادشي ما غاليش بزاف، راه تقريبا 50 درهم ما دات ما جابت تاخدو من هادشي. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا شنقول لكم، عرفتي انا راه مازال الماعن ديال الغدا ما غسلاهمش، والله العظيم الا طيبت الغدا وجمعت داكشي في لافابو خليته ومشيت كيت نعست وفقت، وقال لي راسي نوض احلم سيري جيبي السقاطه. ايوا خرجت مشيت تقديت داكشي اللي جبت، غير هادشي الصراحة ما خديت حتى شي حاجة، جبت معايا غير الخبز باش نتعشاو صافي، هادشي اللي كاين. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، ما نطولش عليكم بزاف، نتمنى يعجبكم. وكيف العادة البنات، commentaire و like باش الفيديو يطلع ويطلع عند ناس اخرين ويلقى حظه مع الفيديوهات الاخرين. وشكرا لكم بزاف الناس اللي كيدعموني وكي يديروا لي les likes وكيشجعوني باش نزيد نحط. فيديوهات اكثر. شكرا لكم بزاف ونخليكم وبسلامه عليكم.